وبس في الاول انا بحب اشكر الشعب الجزائري كله، لان الناس دي وقفت معايا وقفه فعلا مش عارف اشكرهم يعني، مش بجد ازاي مش عارف. وفي اغنيه صغيره ممكن اهديها لهم بعد اذنكم بس الاول اذا سمحتوا. اتفضل. يلا. الاغنيه بتاعت ايه؟ هي بتقول ايه؟ تفكرني مش فاكرها ولا ايه؟ العيون السود الوردة. اولها بيقول ايه؟ وبحبك والله بحبك، والله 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 بحبك قد اللي فات من عمري بحبك، قد اللي جاي من عمري بحبك، قد اللي فات من عمري بحبك، قد اللي جاي من عمري بحبك. وشوف قد ايه، شوف قد ايه بحبك. الله.